السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في البودكاست تاعكم حنا versus هما. اليوم جينا نقصروا على sujet تاع la conduite في الجزائر. Bon، مع l'usage اللي بداو يديروه les jeunes والطوموبيلات تاع شناو اللي دخلوا en force لل marché algérien، ولاو الطرقان تاعنا معمرين بالطوموبيلات ومعمرين بال circulation، و bien sûr الناس ولاو يسوقوا وخلاص. تلقى واحد يسوق ويزمر normal. كيفاش يسوق ويزمر؟ ايه، يسوق ويزمر. شوف، تلقاه يسوق ويطبل. وشنو يطبل؟ و même مخرج رجلو من ال carreau. ايه، مخرج رجلو من ال carreau. بلادكم شابه خويا الروجي. Parfois même تلقى واحد مخرج رجلو en même temps فاتح الباب تاني. مسكين هو تاني، ما تلوموش، سخان عليه. Mais يسمحوا لي، les Algériens parfois يديروا واحد العفايس يحبسوا لك مخك normal، كيما فات la vidéo. Bon، la vérité، ما نكذبوش، حنا les Algériens نحترموا رجال الامن، la police و les gendarmes. La preuve، هاد la vidéo، policier قال واحد شعبي وصلني، eh ben داه فوق الطوموبيل كاع، ماشي غير ركبو. شفتوا حنا les Algériens كيفاش متحدين نعاونوا بعضنا؟ Eh oui. Mais حنا les Algériens حاجة اللي forts فيها اكثر، ما نحترموش كاع قانون المرور. قول له هذه بيضة يقول لك كحلة normal. Bon، في les pays développés داروا اشارة المرور باش ينظموا حركة المرور. عندهم الضوء الاخضر معناتها جوز normal، الضوء الاصفر معناتها جوز mais ينقص parce que راح يشعل الضوء الاحمر، وال rouge bien sûr معناتها تحبس carrément. Mais حنا في الجزائر الضوء الاخضر معناتها جوز خو، واش بيتين. الضوء الاصفر معناتها جوز activé، راح يشعل الضوء الاحمر، واش. والضوء الاحمر في الجزائر معناتها شوف على la droite تاعك وشوف على la gauche تاعك، شوف القدام ولا ما كاش policier، جوز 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 جوز. سمحوا لي هذيك كاع نقولوا شويه، mais parfois تصيب les Algériens يديروا واحد les dégâts bêtes كيما هاد الديناصور. حتى في l'autoroute شرق غرب وفي الجهة اللي يجروا فيها الناس ويجري 150 في الطابلو. ضربوني بحجره ضرب. Bon، على بالي بلي كاين اللي يقول فيكم بالك لوبا دخله ولا، وهذا تاني لوبا دخله. ما فهمتش كيفاش الناس يقدروا يديروا غلطات كيما هادو، والله ما فهمت. الحيوانات وما يغلطوش غلطات كيما هادو. شفتوا الحمار ويمشي في الجهة تاعو، حرقش الجهة الاخرى. منين داك تلقى واحد حبس في وسط الطريق ولا يمشي غير بالعقل، تقول شي طريق تاع بابا، تكلاكسوني له ما يبعدلكش، تحسك شغل سكارة. Heureusement مول الطوموبيل noire كي دوبلاه كان déjà جاز على ال pont وعلى ال camion، sinon كره دخل فيه. شفتوا حيوان كلاكسوني له بعد normal، خير من شي عباد. وباش ما تقولوش باللي بعد لو juste parce que خاف من الطوموبيل، شوفوا عاود ولا الطريق بعد ما دوبلاتو طوموبيل. ايه، الحمار هذا كاين شي ناس normalement يتعلموا منه. كما تعرفوا هنا في الجزائر حنا مشهورين ب les dos d'âne. جوز الطوموبيل على dos d'âne تخلي نصها normal. Alors que ليك في les pays développés لحقوا لواحد ال point وين ولاو يقدروا يبرودويزيو électricité ب les dos d'âne. من راسك. Mais هنا في الجزائر واش اخترعنا؟ طوالات في وسط الطريق. Eh oui، هكذا باش واحد ما يقاريش ويروح مور الشجرة ويضيع الوقت. انا في عصر السرعة واش بك، حنا ثاني انا هاربين في الجزائر. Normal قادر تكون تسوق تسيب زوج بلايك متلاصقين mais يدوا البلاصة وحده. هما عندهم كل طرق تؤدي الى روما، eh ben حنا عندنا كل طرق تؤدي الى الاربعة. Parfois تلقى بلاكا بالمقلوب. ما فهمتش، لازم تكون سبايدر مان باش تقراها ولا وشنو؟ و parfois طيح عليك بلاكا tout simplement. Normalement كي طيح طوموبيلتك en panne تجي يا dépanneuse ولا طوموبيل واحدة اخرى باش ديبانيك. Mais هنا في الجزائر زعما شكون اللي يقدر يديبانيك؟ Moto ديباني طوموبيل. اذا فهمتوا فهموني معاكم. والحاجة اللي ديرونجيني بزاف في السوقان في الجزائر، la façon اللي يسوقوا بها les jeunes طوموبيلات. بكري الناس كانوا يسوقوا هكذا، زعما على 10 سنين قدام كيفاش les jeunes راح يولوا يسوقوا طوموبيلات؟ وفوق هذا الشيء كامل تيبهم يديروا les postes à fond و même في الليل، ما تقولش يديرونجي واحد راقد ولا واحد مريض ولا واحد حاب يموت. بكري كريستوف كولومب اكتشف الماريكان فوق لوحة، وهنا في الجزائر تلقى عنده Evoque يروح يدور بها عند ال lycée. راك شايف ال niveau كيفاش داير؟ في la fin تاع البودكاست واش تحبوني نقول لكم؟ نسبه الحوادث راهي غير تزيد ونسبه الوفيات راهي تزيد اكثر. Alors سوقوا غير بالعقل باش ما تاديوش رواحكم وغيركم والعائلات تاعكم. Peace.